اه الشارع اللي وراه، اهي راحت الشارع اللي وراه. مش اي ترند يا جماعه نمشي وراه، مش اي ترند يعجبنا ونقلده. هي كل حاجه تطلع ترند تبقى جميله؟ ما في حاجه بتطلع ترند بس حاجه مش كويسه، مش محترمه، حاجه مش مؤدبه، مش كل حاجه نجري وراها ونقولها. اهي سوزي دلوقتي في الكلبوش، ربنا يستر عليها بقى. احنا مش شمتانين، اللهم لا شماتة، بس كده غلط. يعني هي كده بتعمل بتنشر كلام ملوش لازمه والفاظ خارجه وحاجات عبيطه. وولادنا بيقلدوها، يا ريت ولادنا، ده الناس الكبار نفسهم بيقلدوها. فرحوا بالترند وكله عمال يقول اه والشارع اللي وراه. لازمتها ايه؟ مش اي حد يعمل ترند نمشي وراه. واحنا كمان ما نسعاش لترند عبيط. من سن في الاسلام سنة حسنة فله اجرها واجر من عمل بها الى يوم الدين. وبرضه من سن في الاسلام سنة سيئة فله وزرها ووزر من عمل بها الى يوم الدين. نتقي الله في انفسنا وفي اولادنا، مش اي حاجة اجري وراها واطلع ترند وافرح بيها.